محمد السادس هو الملك الثالث والعشرون في سلالة العلويين التي حكمت المغرب منذ القرن السابع عشر. منذ اعتلائه العرش أظهر أسلوبا حديثا في الحكم، وبالرغم من شخصيته المعتدلة لا ينبغي إغفال أنه ترعرع منذ سن مبكرة على أن يكون حاكما. وبحكم التقاليد المرعية التحق محمد السادس بالمدرسة المولوية داخل القصر الملكي. كان 5 من زملائه ينحدرون من أسر مرموقة، و7 أطفال من عائلات متواضعة اختيروا في نهاية المرحلة الابتدائية من بين أفضل التلاميذ لكل منطقة من البلاد. وريث العرش شاب خجول عاش في كنف والده المهيب الحسن الثاني. تلقن الأمير المعروف بالكاد آنذاك للشعب قواعد الملكية الصارمة. كان محمد السادس شخصية غامضة بالنسبة لكثيرين. عاش في ظل والده، غير أن هناك عاملا مهما للغاية يتعلق الأمر بشرعية الملكية لدى المغاربة. قد تطرح تساؤلات بشأن بعض القرارات السياسية أو الاقتصادية، إلا أن الملكية تبقى جوهر السياسة المغربية. الملكية ضمان للاستمرارية. محمد الخامس، فالحسن الثاني، ثم محمد السادس، وستستمر على هذا النحو. الملكية في عهد الأسرة العلوية هي الأطول حكما حتى الآن، لأن حكامها يجيدون التعامل مع الشعب ويعرفون كيف يكونوا محبوبين من قبلهم. المغاربة فخورون بملكيتهم لأنها جزء من تراثهم الوطني. إذا قمنا باستفتاء اليوم ستحظى بتأييد 99.9% من المغاربة. وهكذا خلفت وفاة الملك الحسن الثاني في 23 من تموز يوليو عام 1999 حالة من الحزن والأسى العميقين في أوساط المواطنين رغم أسلوبه السلطوي في الحكم. ولدنا وترعرعنا في ظل عهد الملك الحسن الثاني. كان ملكا ذا شخصية قوية للغاية، عايش اجتياز مرحلة صعبة ومهمة للغاية من تطور البلاد. ملكا ترك بصمة كبيرة. كانت وفاته لحظة تخوف كبيرة، لأن الكل تساءل عما سيحدث بعد ذلك. فإن أصحاب السمو الأمراء وعلماء الأمة. في 30 من تموز يوليو عام 1999 تم تنصيب محمد السادس كملك للبلاد. محمد VI arrive sur le trône. اعتلى محمد السادس العرش بضمير مرتاح، لأنه لم يسجن أو يعذب أحدا، كما أنه لم يتخذ موقفا بشأن أي قضية حساسة. لقد جسد أملا جديدا للشعب المغربي المتشبث بالملكية الضامنة لاستقرار البلاد. صورة ملك محبوب، ملك الفقراء، صورة ملك قريب من الشعب. كنا نرى ملكا يتجول في الشوارع ويحيي الناس ويلتقط الصور معهم. ساهم ذلك في تشكيل صورة لملك عصري، وأعتقد أنها عكست طبيعة شخصيته. محمد السادس ليس متحدثا بارعا، لكنه فضل التواصل المباشر مع الشعب والتفاعل معه. ظهر ذلك جليا في بداية عهده. ملك لم يتردد في الذهاب إلى الناس لإيصال رسائل قوية من خلال أفعاله وليس أقواله. كانت مصالحة مع البلاد مع المغرب قاطبا، ليس فقط مع الطبقة العليا بل مع كل الطبقات بما فيهم الطبقة الفقيرة. شعر المرء بأن الملك كان صادقا، مما بعث أمالا كبيرة. قد يبدو كل هذا ثانويا، لأن الأمر لم يتعلق هنا بالسياسات الكبرى أو بالقرارات الجذرية، لكن شكل ذلك أسلوبا وشكلا جديدا للحكم. كانت ملكية مختلفة ومواكبة لعصرها.
مفاجآت الملك شملت أيضا حياته الخاصة. لأول مرة في تاريخ البلاد يقدم ملك زوجته لرعاياه. إنها ثورة حقيقية، فزواجه من مهندسة حاسوب شابة من الطبقة الوسطى علامة على التغيير، خاصة بالنسبة للنساء، حيث تعتبر قضية المرأة موضوع جدل سياسي كبير. يعول المجتمع المدني والتنظيمات النسائية تحديدا على الملك الشاب وعلى أسلوبه العصري لتعزيز التحولات الاجتماعية. وكيف يتصور بلوغ رقي المجتمع وازدهاره والنساء اللائي يشكلن زهاء نصفه تهدر مصالحهن في غير مراعاة لما منحهن الدين الحنيف من حقوق، وهن بها شقائق الرجال تتناسب. شعرنا كنساء مغربيات أن مكانتنا داخل المجتمع تتحسن الآن بسرعة، لأننا كنا شاهدات على أن جلالته أظهر إرادة سياسية حقيقية للنهوض بوضعية المرأة.